مشاهدينا الكرام، اهلا وسهلا بكم، وحنا معكم من الجديد في حصتنا الجديده. تحياتي للجميع في خاطر الناس اللي حبونا وتساءلوا علينا من القلب للقلب داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن. تحياتي لكم الاخوان جميعا، الاخوان اللي كيبغي المهداوي ولا ال public ديال المهداوي يرفع الفيديو. الاخوان يطلع القضية حامضه هنا. الاخوان عطوا partage معكم في الفيديو ومرحبا بالجميع. الاخوان هنا كيف ما كتشوفوا معنا حميد المهداوي في هذه الصورة هذه مع رجال الامن. واش الاخوان تم اعتقال حميد المهداوي؟ الاخوان القضية راها غادية حامضه، ولكن القضية الخوت عند حميد المهداوي القضية حامضه. حنا كيف ما كنشوفوا واحد الاشارة اللي عطاتني في القناة ديال حميد المهداوي، كان داير السمية ديالو شوية في نفس الوقت حيدها. تقريبا القضية حامضه عند حميد المهداوي. الاخوان كيف ما كنقول لكم، هادو بغا يصيفطوا حميد المهداوي على هادشي اللي دار، بغا يغرقوه، حيت بان هو حميد المهداوي. الصراحة الاخوان كيف ما كنقول لكم، يعني حميد المهداوي يعني قال الصراحة في هادشي، يعني فضح هاد الاخوان. ولكن هاد الناس واعرين يعني في الحكومة، يعني هما اللي حاكمين، يعني 100% يقدروا يعتقلوا حميد المهداوي، يقدروا يصيفطوا حميد المهداوي. باش دابا تفهمتوا، حيت بينا هما بينه حميد المهداوي هما قال لك واخا صحفي خاصو يكون بحال شوف تيفي، فهمتي؟ يقدر يسول الناس، يعني هو كيدير غير فيديوهات مع راسو. باش دابا فهمتي، هما دابا بغا يطبقوا الدليل على حميد المهداوي، ولكن هو صحفي، هو عنده البطاقة ديال صحفي، ولكن شكون اللي عطاه البطاقة تاع صحفي؟ وهما بغاو يعني بغا هما بغا يعني يصيفطوا المهداوي. دابا من هذه القضية ديال الوزير العدالة، تا هو كان كيهضر معاه، تا هو كان كيتعاطى عبر التواصل الاجتماعي، تا هو كان كيعطي، يعني الا بيحكموا خص يحكموا عليهم بجوج. حنا لا جينا نشوفوا، ولكن حميد المهداوي غير خرج بالتصريحات وخرج يعني بالدلائل، يعني كيهضر. وهبي حصل، وهبي فاش حصل هو من حكومة خنوش، عزيزة خنوش كيرد علو في نفس الوقت، تيقول له انت علاش كترد معاه في الفيديو ترفع الشكاية، يعني خص يترفعوا الشكايات. يعني فاش رفع الشكاية بحميد المهداوي بقات في عده النظر، القضية حمادت. ولكن هنا كتبين لنا دابا هذه الصورة بلا اعتقال حميد المهداوي. ولكن الاخوان واش غتبغوا نتوما حميد المهداوي واش بغيتوه يتعتقل؟ راه ما يمكنش، بان هو حميد المهداوي خاصنا الدليل ديال علاش غادي يعتقلوه. حين علاش ما يمشيش فيها الوزير، الوزير اللي دايرها قد راسو مليار السنتيم هذاك تما، مليار السنتيم هذاك تما، ولكن علاش غادي يمشي فيها المهداوي؟ خاص يمشي فيها الوزير العدالة، هو اللي خصو يمشي، ماشي. ولكن هذا ولا هذاك عنده الكاله صحيحه والاخر ما عندوش الكاله. الاخوان هاد القضية هنا، هاد القضية هنا اللي ما تفهمتش ليا، ماشي شي عنده الكاله صحيحه نقدروا نقولوا ما يمشيش والاخر قال علاش. خاص سيدي قال لك اللي دار الذنب يتستاهل العقوبة. باش نهضروا في الواقع، يعني حميد المهداوي حين تحقروه، حيت هو تيقول الصراحة، تيهضر من هنا من لهيه. ولكن اسيدي حنا خاصنا نهاجموا حنا هاد حميد المهداوي. لا الاخوان سمحوا لي نقول لكم واحد القضية، ما خاصناش نهاجموا حميد المهداوي. حميد المهداوي هو اللي كيتكلم في هاد الحكومة، هو اللي كيهضر في هاد الحكومة. راه هضر شحال من خطره تيقول لي انا ما خايفش، باش دابا فهمتوا. ولكن هاد القضية هادي ديال اعتقال حميد المهداوي انا ما متفق مع حتى واحد فيها، قد بنادم بغا ولا كره. بان هو علاش وهبي راغو عليه، علاش خلاو وهبي ودازو عند حميد المهداوي؟ راه خاص يتعتقل وهبي، وعاد هاك الساعة حميد المهداوي الا بقى كيدوي في هاد الشيء هذا يديوه تا هو. يعني هاد الشيء خصو بالقانون. يعني علاش مديور القانون؟ القانون مديور على هاد الشيء. هاد الناس صبحوا كيتعاطاو عبر التواصل الاجتماعي بلا قانون بلا والو. وهبي ما خاصوش يتعاطى عبر التواصل الاجتماعي. الا نقولوا حنا حميد المهداوي الصحفي، علاش وهبي كيتعاطى عبر التواصل الاجتماعي؟ هذاك وزير، هذاك ما خاصوش يتعاطى، ولا يكون كاع المهم يكون يعني داخل القانون ما خاصوش يتعاطى. محامي ما خاصو المهم المعطيات عبر التواصل الاجتماعي كتكون ممنوعة، سوى حاجة وحده، الا بغيت تهضر كتهضر وكتكون الصحافة معاك هي اللي كتسولك. ولكن باش انت كدير فيديو بالهاتف ديالك مثلا وكتنشر ولا كذا، يعني كتهضر بدون قانون. راه هادشي الاخوان راه ما متفقينش حنا في هادشي، بانه اش يعني خاصنا نتبعوا القانون. بحال دروك وهبي خاصو يتبع القانون، هو خرج كيتعاطى تيقول لك لا حميد المهداوي صون عليا مكالمات هاتفيه. ايه سيدي وهبي، حنا اسيدي واخا متفقين معاك اسيدي، صون عليك اسيدي حميد المهداوي، عطينا الدليل ديال الصونيت باش صونا، عطينا التسجيل باش عطينا الدليل. يا خص حتى الدليل، راه الدليل اللي كيهضر، راه ما بقاتش هي في الهضرة. حتى انا نقول لك راه عيط ليا كريت، يلاه راه خصنا الدليل ديال داكشي خاصو يتحط، الدليل ما كاينش. حميد المهداوي كيهضر قال لك لا ما هضرتش معاه، ما كاينش، قال لك يعطيني الدليل، وفعلا نيت حكموا، يعني باش حكموا زيروا، يعني خاص يكون الدليل ما كاينش. لو انت حطيتي مثلا الدليل راه غادي تحكموا، ما حطيتيش الدليل راه ما عندك حتى حاجة. انت عندك واحد الفيديو كتعاطى مع حميد المهداوي، صافي صالات الهضرة في هذا الشيء. باش الاخوان نهضروا حنا من الاخر، ماشي يبدا يقول لك لا حقه هذه حقه هذيك، لا ما كاينش هذه ولا هذه، لا سيدي كاين القانون، القانون لا يحملون المغفلين. من هنا نقولوها، من هنا نتكلموا عليها ونقولوها ونعاودوا نقولوها ونعاودوا سميتو. بان هو حنا واحد القضية هنا اللي كنشوف انا، ما تيتقبلوش هما الحقيقة في الدقيقة. من بنادم كيتفضح صافي كيولي بحالاش، بحال دروكا وهبي ولا يرجف، حيت علاش؟ عارف تبتت عليه قداش، فهمتي؟ تبتات عليه مبقاش عارف اشنو خصو يدير. الاخوان سمعوا مزيان، نقول لكم واحد القضية، وهبي هاد الحكومة من الاول ديالها فاشلة، نهضروا من الاخر الاخوان، هاد الحكومة من الاول ديالها فاشلة، دخلت بعزها وغتمشي مدلوله. ها انتم غتشوفوا في الاخر باش نتلا، انتم شفتوا الحكومة شنو دارت، ولكن في الاخر ها ما غيبدا يبان بالواحد بالواحد. هي حاجة وحده اللي خلاوها المغاربة مسوقه، ها هي ركبوا لهم الغاز على الظهر ديالهم وخلاوه، اش فهمتي؟ من زادوا لهم في الغاز بقى مطبق. هذا خنوش هذا درس ليها الفيلم ديالها اللي باغي يدير. يلا الاخوان ما نطولش عليكم، تحياتي للجميع، مع السلامة للجميع.